يا اهلا وسهلا بيكم، عاملين ايه؟ يا رب كلكم تكونوا بخير. النهارده هنخزن مع بعض الكرنب. طبعا كنا عملنا فيديو قبل كده حشيناه. بصوا الكرنبايه بتاعتي. طبعا تقدري تجيبي كرنبه 2 3 على حسب الكميه بتاعتك وتخزنيه وتشيلي وتطلعيه على حسب ما انت عايزه. بصوا هنا انا شلت اول 3 4 ورقات كده اللي بيبقوا متهربدين، دول مكان الشيل والحط. وبدات ان انا اقطع كده الروز بتاعه الكرنبايه علشان اغسلها وابدا اجهزها للتخزين بتاعي. اشيل الراس كده بالشكل ده، تفضلي تقوريها كده، تشيلي القلب بتاعها كله لانه بيكون ناشف وبيغير طعم الكرنبايه. تمام. بصوا انا وصلت الاول كام ورقه بيكونوا خضر اللي هو الفاتح شويه ده، والغامقين طبعا انا غسلتهم وشلتهم على جنب علشان دول اول حاجه هبدا بيها السليق. وطبعا انتوا عارفين بنستخدمهم ازاي، بنفرشهم في قعر الحله علشان نتجنب ان القعر بتاعنا يتحرق او حاجه. كده خلاص بقت جاهزه معايا. الورق اللي بتلاقيه ان هو بيقع ده او سهل ان هو يتشال بتشيليه، بتسلقي ورقايه ورقايه من الورق الكبير خالص ده، وبتحطي باقي الكرنبايه كلها في الحله بتاعتك لو الحله كبيره، وتبداي تطلعيها واحده واحده. كده خلاص اهو. اخدهم بقى على الغسيل، ابدا اغسلها بالشكل ده. وهنا خلاص حطيتهم على جنب. جبت بقى الميه بتاعتي حطيتها على النار، واول حاجه هعملها هديها كده شويه كمون. الكمون يكون ساده من غير ملح علشان ما تغمقش معايا وما تعملش ان هي تخليها مغيره كده طعم او لون. بصوا اول كام ورقايه كده زي ما اتفقنا، تفضلي تقلبيها. طبعا انا ما بسيبهاش مده طويله على النار، يدوب عدي من 1 ل10 وطلعيها كل ورقايه وتقومي مصفياها وتفتحي عليها ميه بارده وتسيبيها كده تتصفى علشان تبداي تخزنيها بالشكل ده كده. كل ورقايه ادخلها واطلعها الميه، اطلعها تتصفى بالشكل ده. ده بقى باقي الكرنبايه اللي بتبقى معاكي بتحطيه في الحله، وتفضلي تسلتيها ورقه ورا التانية كده لغايه اما يبقى جاهز معاكي. بصي كده بقى جاهز معايا خلاص. هبدأ اقطع العروق منه علشان ابدأ اخزنه. ممكن تشيليه زي ما هو في اكياس في الفريزر وتطلعيه على التسوية ان انت خلاص هتبدأي تحشي، وتشيلي العروق وتقطعيه وتحشي على طول. وممكن ان انت تخزنيه لو عندك كمية كبيرة كده، تخزنيه زي ما انا ما بعمل. تقومي لفة كده الورقية وتقومي مقطعاها بالشكل ده. كده بقت جاهزة معايا. بتحطيها على البلانش بتاعتك وتبدأي تظبطيها، وتجيبي مثلا اطباق فل وتبدأي ترصي الرصة بتاعتك كده تجهزيها بحيث ان انت تطلعي الطبق او تطلعي الكيس بتاعك تبدأي تحشي وتتوكلي على الله وتسوي على طول. وهنزل لكم برضو طريقة تسوية الكرنب هتلاقوها تحت في صندوق الوصف. يا دوب اول ما بتقطعيها بايدك كده تلاقيها خلاص بقت جاهزه. بصوا الكام ورقيه الخضر دول هشيلهم زي ما هما علشان اطلعهم افرشهم في قعر الحله بتاعتي. كده خلاص بدأت ان انا ارصصه بالشكل ده اهو زي ما انتوا شايفين. الورق الفاتح ده بقى اللي بنبدأ نحشيه الرز بتاعنا والخلطه ونبدأ نجهزه وناكله على طول كده بالشكل ده اهو. يا رب تكون الطريقة سهلة وعجبتكم. ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وسبسكرايب للقناة، واستنوني الفيديو اللي جاي.